رماه البحر داز مع الله منين جاي واحد مع الامواج وكيكون الاحتكاك، فبالتالي كيولي بحال واحد الحنش. انا كنستغل الشكل ديالو كيما هو، مثلا شوفها بحال شي حد العرق ديال الشجره العروق عروق ديال الشجره، وغالبا كيكونوا في المياه، هي اللي مع الصقل مع الاحتكاك تعطي هذا الشكل، هذه الاشكال هذه تكون في البحيرات. فتيحه بن طلحه فنانة تشكيلية متخصصة في التربية البيئية وفن التدوير، أستاذة التربية التشكيلية. أشتغل على جمع النفايات من الشاطئ بالخصوص وإعادة تدويرها على شكل تحف فنية. كنجمع هذه النفايات، كنجيبها من الشاطئ وكنتمر بمجموعة من المراحل، كنغسلها وكنجففها وكنعرضها للشمس، من بعد كنصففها نوضعها في تتمر من مرحلة الفرز، ومن بعد نديرها نشتغل عليها على شكل تحف فنية. أحاول أن أعطي الفكرة للناس بإعادة تدوير النفايات الصلبة انطلاقا من المنزل. المرأة في البيت يعني يجب استغلال النفايات المستخلصة يوميا في البيت وإعادة تدويرها. يعني أضع دائما قفلة لرمي النفايات، بل إعادة تدويرها على شكل استغلال اللون والشكل الذي تحمله النفايات الصلبة وإعادة تدويرها على شكل تحف فنية. أنشر هذه الثقافة، ثقافة التربية البيئية وفن التدوير في مختلف الأوساط التعليمية، في الملتقيات، في المهرجانات، وفي المدارس الإيكولوجية يعني، وكذلك في المخيمات الصيفية بشراكات مع مجموعة من القرى البيداغوجية بشراكة مع مؤسسة محمد السادس لحماية البيئة والمكتب الوطني للكهرباء والماء الصالح للشرب، في إطار شواطئ نظيفة، في إطار رفع اللواء الأزرق خصوصا بمدينة بوزنيقة. يعني أؤثر مجموعة من المخيمات هناك لنشر هذه ثقافة التربية البيئية وفن التدوير على نطاق واسع، خصوصا الناشئة الأطفال الغد، لأنه هو جيل المستقبل. يجب أن نربي هذا الجيل على على التربية البيئية وفن التدوير واستغلال النفايات بطريقة ابتكارية إبداعية، يعني انطلاقا من لا شيء، من دائما انطلاقا من البيت ومن المدرسة. كذلك أشارك، مثلت المغرب في مجموعة من المؤتمرات والملتقيات الدولية، في كذلك في إطار الاقتصاد الدائري، في إطار تثمين النفايات الصلبة. كذلك لدي مجموعة من المشاركات أنشر هذه الثقافة على تقاسم هذه التجربة مع مجموعة من الدول. نحن الآن بصدد تقاسم هذه الأفكار يعني مع مجموعة من الدول مثل فرنسا وألمانيا، في إطار يعني تثمين النفايات وإعادة يعني الاشتغال على البيئة، على الاشتغال على النفايات والحفاظ على البيئة بطريقة ابتكارية وإبداعية، واستهداف الناشئة وتربية الجيل غد، تربية جيل يحافظ على البيئة ويساهم في الحفاظ على البيئة بطريقة إبداعية مبتكرة في إطار التنمية المستدامة. في هذا الإطار ألفت كتاب أسميته التربية البيئية وفن التدوير. هو كتاب أكاديمي تربوي يهدف إلى ترسيخ ثقافة التربية البيئية لدى الناشئة، وإعطاء أفكار إبداعية من خلال استغلال اللون والشكل الذي تحمله النفايات الصلبة، وخلق بها تحف إبداعية رائعة. وأنا من هذا المنبر يعني أرجو أن يكون يعني تدرس مادة التربية البيئية إلى جانب مادة التربية التشكيلية كمادة بيداغوجية للناشئة، للتعرف أكثر على البيئة، على المساهمة بالحفاظ على البيئة انطلاقا من النفايات. العالم الآن يسعى كله إلى انتقال من الاقتصاد الخطي إلى الاقتصاد الدائري،
إذا أنا أشتغل على تثمين النفايات الصلبة بشكل إبداعي وفني في إطار الاقتصاد الدائري، وأدعو جميع الناس من البيت من المنزل استغلال النفايات التي تستخلص يوميا، إعادة تدويرها بطرق ابتكارية وإبداعية للحد من النفايات والمخلفات والأضرار على البيئة. لأن الآن العالم يسير في هذا الاتجاه، انتقال من الاقتصاد الخطي إلى الاقتصاد الدائري. يجب على النساء بالنسبة للشيت ديال الخياطين، يعني الثوب اللي كيرميو الخياطين يمكن النساء يستغلوهم في الزراب الا كانوا كيعرفوا ينجيو. مثلا النفايات اللي كنستخلصوها من البيت البلاستيكيه، القطع البلاستيكيه، يمكن النساء يخلقوا منها ازهار مزهريات للبيت، اعطائها حياه جديده. وهذا ما يسعى اليه المغرب الان في اطار تثمين النفايات وخلق فرص مدره للدخل. ف يعني خاصنا تكون عندنا الفكره ديال زيرو ديشي، صفر نفايات. يعني كذلك أنا أشتغل على هذا المجال بإعطاء الأفكار، والناس يعني الفكرة تنشر والناس تستغل هذه الفكرة و يعني تعود بالنفع على العموم. والحمد لله لدي مجموعة من الأفكار في هذا المجال، تقاسم الأفكار والخبرات مع مجموعة من الدول الصديقة. ضغط على القنينات الكبيرة، يعني يمكن تاهم كلهم يتستغلوا على شكل أسماك، وتنظر على عمق البحر. يعني نفس الفلسفة ديال اللوحة اللي تكلمت عليها، تنظر على القنينات البلاستيكيه اللي كتشبه الاسماك وبالاضافه الى القطع البلاستيكيه. هنا هاد اللوحه هي شاركت بها في مؤتمر العالمي كان في فندق سوفيتيل، كان على مشاركه مجموعه من 26 دوله. مؤتمر كان كبير ديال تيهضر على الاضطهاد والعنف اللي كتعاني به منه المراه في العالم. ودرت هذه اللوحه بهذيك المناسبه لان النساء يعني دائما نشوفوا الجمال هي ديال القلب ديال النساء. هذه الالوان اللي درت هي كيعبر على جماليه المراه والاحساس ديالها المرهف. ولكن وكاين بعض المرات كتجي واحد الدوامه ديال العنف، هذه بؤره ديال العنف اللي كتسود العلاقه ديال النساء مع الازواج ديالهم. فانا عبرت عليها بهذا التعبير بالنفايات اللي كاين في النفايات، وخلق لوحه على شكل كلون، ولا كل واحد كيفاش يمكن له يشوفها بنفس الشكل. يعني كتعجبني هاد الخدمه بزاف، كنديرها بزاف في اللوحات. يعني تنعجبني نخدم بالالوان اللي كاينين في النفايات كثر. الوغ هنايا كيف ما كتلاحظوا هنايا النفايات كنستغلوا اللون والشكل ديال اللي كتحملوا النفايات الصلبه، وهذا هو الموضوع اللي كنهضر عليه دائما. نستغلوا شوف الالوان كتميز النفايات الصلبه كتميز بمجموعه من الالوان، وهذا الشيء كيثير بالخصوص الاطفال. لذلك انا كندير معارض خاصه للاطفال، مثلا في لي ماريونيت يمكن نهضر اليوم على النفايات، كيفاش نديروا تثمين النفايات واعاده تدويرها على شكل مثلا تحف فنيه بحال هذه. ويمكن في نفس الوقت انني نهضر على الابداع والخيال من لا شيء لدى الاطفال. يعني كيف مثلا دائما كناخذ نموذج ديال القنينه. فالقنينه الا وقفتها بهذا الشكل، هاد القنينه تتكون مثلا في الشوارع وكيدوزوا عليها السيارات، بالتالي كتعطي واحد لي موتيف، واحد الاشكال اللي يمكن لي انا ما نشكلهمش بيديا، فانا كنستغلهم كيف ما هما، ما كنشكلش بيديا. مثلا هذه تنعطي الفكره ان مثلا بهذا الشكل ممكن تكون على شكل رجل ولا امراه، رجل داير جلابه ولا امراه لابسه الحايك، كنقدروا نزيدوا لها قطع ديال قطع القماش وقطع الثوب. ولا مثلا هي نفس القنينه يمكن لي نقلبها وتعطي مثلا شكل سمكه. يعني هذا هنا كيتنمى المهارات ديال الخيال والابداع عند الاطفال بهذه الطريقه، يعني من خلال الدروس والورشات اللي كنديرها في المدارس بالخصوص. فمثلا هنايا الا كانت هذا مثلا راجل داير
بحال هنايا مثلا ندير جلابه هو نفس القنينه، غنزيد عليها لا بانتور ونزيد الشكل العام بالصباغه، وبالتالي كتولي عندي لوحه كتعبر على موضوع. انا دائما في اللوحات ديالي كنعبر على مواضيع خاصه بالثقافه المغربيه وبالاماكن المغربيه، لان عندنا تنوع تبارك الله كثير. مثلا مدينه شفشاون تختلف على مدينه الجنوب، مثلا في ورزازات وزاكوره الى غير ذلك. فانا كندير هاد نبين هاد الثقافات، كنشتغل عليهم بزاف في اللوحات ديالي، وكذلك في اللوحات اللي كتكلم على السلام انطلاقا من هاد النفايات. يعني بنفس النفايات الصلبه يمكن ان ابدع بشكل لا حدود له من عالم لا ينتهي من المتعه في الابداع. مثلا هنا غالبا هاد اللوحات كنديرهم بزاف اللي خاصين على عمق البحر. هي عندهم دائما لوحات انا كتحمل واحد الموضوع ولا واحد الفلسفه. انا كنهضر على هاد القنينه انها ممكن تولي على شكل سمكه، وهنا كندخل الطحالب وكندخل الرمال ديال البحر والطحالب ديال البحر ولي كوكياج، باش نبين بان هذا البلاستيك ملي كيمشي مدى تضرر الثروه السمكيه بالتلوث اللي كرميه اللي كيتسيب والمخلفات اللي كتسيب في الشواطئ. وانا كنشتغل على الساحل بشكل يعني كبير، فانا كنبين هاد اللوحه كتاخذ هاد الموضوع هذا ان تضرر الثروه السمكيه من النفايات، خصوصا القنينات، لان المده ديال التحلل ديالها كي طوال في البحر، يعني تياخذ سنين باش يتحلل بصفه نهائيه. فانا كنهضر على هذه اللوحه كتحمل هذا المعنى هذا، وفي نفس الوقت هي عندها اعاده استغلال النفايات الصلبه بطريقه ابداعيه ومبتكره، وباضافه الالوان. اما نحتفظ بنفس اللون اللي كاين في النفايات الصلبه، ولا بعض الاحيان كنزيد له الصباغه. فمثلا هنا يمكن لينا كيف ما كتشوفوا هاد القنينات نضيف لها اي شكل من الاشكال اللي كنسميه اللي اسميه اسماك المرجانيه. هاد اللوحه تسمى الاسماك المرجانيه، يمكن لي لان الاسماك المرجانيه هي عجيبه وفيها بزاف الالوان، فانا كنخدمها على هذا الشكل. مثلا هذا اللون هو جميل، هذه القطعه البلاستيكيه تحمل لون برتقالي زاهي، فانا ما غاديش نحيد بلا ما نضيف له الصباغه، ولكن نقدر نضيف الصباغه الى السمكه بهذه الطريقه. كنلصق المواد اللي كنخدم عليها بالبلاستيك، ومن بعد كنضيف الصباغه على البلاستيك اللي انا باغا نصبغو، واللي ما بغيتش نصبغو كنحاول نخليه بنفس اللون ديالو ملي كيعجبني اللون ديالو. كتلاحظوا بان الاسماك اللي كاينه في البحر هي كاينه اسماك ملونه كثيره، فكنحاول ان نقرب الصوره ليها ونديرها بلا بانتور. وهكذا انا في السمكه ضفت الالوان اللي بغيت نضيفهم، وخليت الالوان اللي بغيت نخليهم حتى يعني النفايات القطع البلاستيكيه تحتفظ بالالوان ديالها، وكنبقى ايطاب باغ ايطاب حتى كتكمل اللوحه. لاحظوا معايا كما كتلاحظوا معايا هنايا النفايات والقطع البلاستيكيه اللي كنجيب من البحر كتميز بالالوان كثيره وزاهيه اللي كنقدر ما نلقاهاش في الاصباغ. وكذلك الاحجام، اختلاف الاحجام والتموجات والتشكيلات اللي كاينه في النفايات الصلبه هي كتعطيني واحد المجال واسع للابداع، مجموعه من الاعمال الفنيه اللي في اللوحات اللي كتشوفوها. وهذا بالنسبه لي انا مكسب رائع، وهذا الشيء علاش خاصنا نخدموا على تثمين النفايات ونمشيو في هذا المجال ديال الاقتصاد الدائري.